سيني ما سمح لاسوفيس في دارنا. دونك لا كونفيرونس هي الخميس في كاس ديال دونك دايما ولا بغيت تكشمن ان شاء الله النادي وين الشهر يعني ديالنا ان شاء الله وين ودي لنا راس الطحين. دونك وسي كان عقد مس مهدود مجيد ندينا كيلوين ناس عزيز ديوني فين ولكن كان الطريق ديوني بسيكس عندنا بدوني فيس يخدم يصون الغاز يخدم بارتي يخدم ما يصحى ما يفوزي وزوا ما يتزايد. دونك يزرع كل النور ما كيت بلاصين غاز في دا شو يقال تخدمه دا شو يلقى تخدمه. دونك ديالو كيشطح ومسلي في الغاز الفيلاكيا نا الغاز ناتوريل ديك الزنقه السيناريو سي دابا كاين كيشطح نكيا يعني كيف قوي في ناس دابا خسارين راه على المؤمنين ديتاو غاز الفيلاكيا اما يخلي يوم غاز الفيل نا انكي ديال كتخمم دا شو ديال كتخمم نا انكي ديال انا رياجي. دونك بلا لا غير سيني مسنهلو للذون سلام تفكر كان كيشطح في دار كيشطح تسميه وزد سمح حسنت ما جا كيفيني ساعات كرا مستقسينا حيت في ما انا غير في بغات السقسيه ام كي تواخد يعني انا بكاز دبيله كاين شو مين فوق كيحضر كنت في مرة مستقسيني زعما زول يا قبل نهضر في الخساره اللي تساوي الغاز ناتوريل واش تسميها غير غاز دبيله خاطر هذا ماشي ديال لافيلي كذا يولي تسيدو ولا سي دو غاز دو كومباني غاز ناتوريل. قبل نهضر في الخساره الناس يعقل نحسب بلي تصل الفايده لان تزرع مي كان تساعد الوخام تصل الفايده يا ديكوي ديجا تيراوين حوست مليح هوايا دي مومون منعت الوالفه اللي تقعاتين غاز المراه اي راشي نستخدمت وغادي غاز الحياه في ضروري بينا ما كندمنا في الحياه تصمدي وين كيعجبنا مع المسوي مع يسحموا ربما مع يسحموا البنادم. دونك يسعى الفايده غطاس دابور ديون السفر زديه مليح بسم سخره ولا هي الوقت قد كواسيلا دا شو كان اما كاين نفعه كاينه ماذا الا هنا ردهنا ماذا الا نستهزئ يتضروا ديالها زرمتي فما راه ندوني تاكي كربوين نفعا يتضروا ديالها زي بيان مدان الى قال يسعوا العقل هذه استخدامين الى قناه استخدام ينفع الناس ولكن هذه سند الناس يوكلني تيرا خساره ما بالبعيد. دونك كدنيا كيجيني يسعى الوالد غاز ناتوريل يسعى القوانين يتوحدهم ولن داير وقبل ولا الناس خدنا كونتر شحال نصون الغاز اللي فينا ما كونترولين الانستالاسيون الناس ما الا منع اسبلاسينا كونتر استراحني الغاز ما الا واش يوصل هذا سعيد. وكيني بون بيان العبد الى توجور اللي تسرد الناس دايما غفلة عمرنا غفلة عمر الى قررنا نغفل خطر ربي بعيد يتولد الله شطوح الغفلة كان كي مثلا غير يخدم على الخسارة لأن الناس عندنا حكام يتودر عندنا عدايا كان الشهر اللي عندنا مول جونفيي مثل 57 مدن سي الغاز دبي سي الغاز ناتوريل بلا ما يتصوبي لي بومبيي طال 500 العيبه تصوبي لي بومبيي يعني غير حتى صوبي تنيد دونك نتمنيو نتصور مع الروايه سميها يا خلنا اللي بغينا كيدورن الى كانت مدعيس دايما يسنى لا اسمعنا الا ومك صنع هضر الغاشيه نعرف كاس نسونسيبيليزي نعرف كاس في النصايح يوكلنا الحذر ديما ننسى الى قد سمح سن الغاشيه يوكلنا الحذر ديما ننسى ويا المرضيه في ونكرر المشكل من بعد السكتيه ما قال لي مسنونه السكتيه كي قال قد يخدم دونك كدنيا كيما تدهير كان بون تقريبا ما كان ينفعني الناس ولكن يقع نرده لنا روايه اللي كيستفسر
الوغ الكازاكي تزرع ما يلمو يرغالا يتراح ساعة الريحة خد الناس يبدا الريحة العبد ولي زميرة ما نقبل ريحة النيس ملي يسرح يعني كي نشمع هذه يراجع هذا خدمين راه نتاعو تفعل العقل بيان سور راه قريب تفعل العقل ما يسرح يولي الغاز البخام الغاز ونار حاجة مزورة تدير راه لا ربي ديناس ودي في الطرقان يوكلني مالك اللي زيدان البخام مالفا هي كان مالفا يولي البخام مشكل يعني اللي جا خميس يفعل لو يروح زمان ما ديوا لكن اليوم هذه تسوى روبينيا ميم ما روبينيا لا كويزينيا مع الكوشا ما يتسوتيون الغاز يزمنا ديزفا يا كان ما يسعى فويد ما يسعى فويد ديال الانستالاسيونيست يعني كيف هذه يتسفى الغاز هذه دوك اليوم نضيف الى قراب المرة ديك الشمال ديال مليح التانيس وقبل هذه شاعر تريسيتي ناضي شاعر كرا الى قبل هذه مولي ما ولش يشد يزرع خاطر ما يلوش يزرع ولا قال لك اللي ما سيتريسيتي مهما تشعل ولا قال تسقسي ما تسيبوش يشعل ما تشعلش تسقسي راه خاطر هي المناخ ديال الكونتاكت يزمر هنا ربي البعد تسمى اكسبلوزيون ديال العزل لان قارن العزل غير الغاز ولكن يوم الغاز يكون نورمال نعاوني يتراح مليح العبد ولي راه في الرا غاس يولي متريوتيتو بحال هو يسرح لا هو البخام راه يسرح يزمر العبد يعني كثر يسرح لي برا ما دوزني بيسكو ريال دا الزنقه تاع يزمر يولي يسرح بس قرار ماشي البخام يدير عاد يوقع على المعنى كذا هذا يعلم ما يقرا شنو هذا علم كيما نسيولين لي سون الغاز خاطر هو كي شغل سون الغاز يولي مرض يروحان يبدا يحاول كامله اللي تقارب عليه ونستنس اللي تقارب عليه ونستبخان هذا حذر الرشيد ايمان الناس والإنما الغاز مايله ويراه ولا تبغى تنقرط الغاز يراه خاطر الغاز ما لا يراه ما يتفاضل قادينس ويتراحل راه العبد في زراره بالنسبه لنا ما كاين هذه يتفا واستفاق دار ماشي مدخن كيف صغارا ناض المازوت يتبان وكي مود يتبان هذا دايما يانا هو غير ياخذ ميت فورني ويسحبو وين يسحباينا خاطر وين صار علينا خاص الغاز دونك وين يسوفوغن الغاز اللي رانا كاع تسمى ريحه اللي تروح هذه يتفا العبد يتفا لكن شو يقرا حينا اللي هذا اللي مانيس إلا قد يسوى على باراي معلن أما ذوي يسحماينا ماء شوفونا شوفبا أما دار ديالو اللي غير يسحمايا كي إلا قد تيجي تمسينس ونع اللي أتزرم يسنن زرم كي وين زرمت ما بدي لا كويزيني لا كور مش كيما تيمس إلا قد تيجي تزيد إلا مام حوايج نوض نسيبري كذا باغ كونطخ ما إلا دير تيمس دابا نتصورها ويانا تشغل تيما رمضان تشغل تيبري هذه وين صافي دير الجزر ويا غالك لينا وين يدير شوفوا يعني من قبل مونوكسيد دو كربون وين ينقلنا كنستا بوازون هو كي يقرا العبد اللي هذا اللي مانيس مما تيمس تريحها تفضل تزيد داكيني غير ياخذوا عليك لاج وين يسنن نتسامى ريالي لاباراليا هادي ريكيليا بحريه اكن اي شي لاقا ندير كازني ندخلوا بحريه الكاز باش ضررنا كي نيلا كي تكرا المونوكسيد دو كربون وين كني درنا ودانا كيف امينا غادي نسحمايا كني فورني غادي نسحماي إلا قد يسعو اليوم غادي يسوقون دخان بريت فوق دخاني وإلا قد يدفعو الهواء وإلا قد يتسرى الوضوء خاطر ملي تسرى الوضوء لازم يفيش كان غادي يفرص خا إلا قد العبد ما راه يقص اللي بعد ما إلا هو اللي بعد في الكوزيتين ويقال راه غاطر خاطر ما يقال غاطر فيس الكازنا اللي سواء لكن يزمر وناس اللي في السوق يتفاقرا دايما يزمرن يستخدم الضغط صافي اما الى قد يسوقون الدخان
هذه اللي غيولع هذه اللي غتدي ترى واضو خاطر ماذا إلا هي التي تدمر واضو يزمر هذه الإنسان ما ينسى الغاز ودي تفغر ما ينسى وفورونيا ودي تفغر الغاز يسعى السيستم مش كيما هذا مش كيما الماتيريال تاعي خاطر ما هي الماتيريال ولاش ولاو تي كارونتي الماتيريال تاعي يسعى ان سيستم يسكوبي الغاز ما تنسى السنيه هذه كوبي ولكن موت نساها اتصرف يعني غرقه لكن الى لينا غادي نشوفوا غادي ندير مونوكسيد دو كاربون دوينا كيتصدر ذاك يزورا الى قرعه السنه الكراسي فقط كيمينس الى غادي فاق ديالك باش كنا يجبد يسعى التيراج ميم المازوت نسيا بها ناخذ فيديو ثاني ديراكت ويساو لا راه تصليكود حاجه اللي يفهم بعيد يسيني معنا كنيفو ليا هذه سوبر طبعا لا على كيف الحاجه ما هي الانستالاسيون كونترول سون الغاز ولا قال العبد جو على النظام الذي موديفي الذي يعاود صلانيا راك اللي سيعجبني خاطر ما يموديفي الانستالاسيون الناس توجور الى قاس نعاود اسنينيا يوكل هذا كونترولي مثل هذا الانستالاسيون خاطر كونترولي انسان زوارو اللي ساعنا شي ما فلاس اسكا ما يلا واش ويلان تسمى لا ريسبونسابيلتي سون الكاز واخا صافي الى كاشاك فوا العام دي شغل غورسن يوكل نروح نوري الانستالاسيون الناس مثلها ويانا توجور العام ماشي دابا يقول لي راه تيقول لي راه تستخدم وين يسن تيراوين وقت ديالي انا اتيوني بلاصتي كنخدمها كني لا كويزينيا يساعد القانون المتر ونص خاطر شكون ديال تيوزيف شكون ديال يساعد الطونجي الى القانون يفكاس كان المتر ونص ويلا مالتي دياليوان تماركي غدا دينس ويلقى هذا ساعه يساعد القانون يعني خاطر ذاك هو يشوف بلاستيك يتمثل رابيدمون ويا قاريون هذا ديباسي ولا الدنيا اللي تكتب نشوف لايس الى قاتل ما الا يكون يشوك الانستالاسيون الناس ما يشوك بدات تشوفوا ديال الغاز مكان يفيريفي دايما سهلا ثانطوط زمرات تفيريفي الانستالاسيون راه هو ني بوبو شطوحنا راه ما نسير مونا ايزيس تكوف ثاني غتخدم في مضاك نيشوكا كاين نافورو بينيا ما الا تفضل الكاز ديالنا مثلا لا فويت اديبان يعني دايني سهلا باش العباد يكسلو خاطر ما يفات لا فويت ما الا يجي ولا تكوف ثاني تشوفو سيكت لا فويت الكاز ديالنا غادي يسيبو الناس من ريباراسيون والناس ريبارين الانستالاسيون ما ولي وموا ديك السلعه ديك السلو ما في مانيس الاستهزاء كان يوري لها قريبا الاستهزاء هذه ترى التهنيس هو كليا اثين جو ربي المصيبه نعرف وين ندير يقرر العبد اللي سرحين مانيس سيني غيمي الغاز الحال هو الناس صراحه كان سرح وكان وي العاليه والعبد اللي يتمتع معنا الى هذا سير نشوط الشطاره هذا سير نشوط عوينات المحاذره هو كان يسحبي برا في مانيس في كالي تيلي نسلوها دايما محسوب اذا متونا ساكنين ويدو كان وتيلي ترى الاكسيدات ويدو كان وتيلا خساره ديال العباد الذي على كيف الانستالاسيون نشوفوا ناس حماينا مان شوفونا شوفنا القانون يناد ولا قال نخدم يون ديال لاصال دو بان وين نشوف هذا لا دوش ولا قال في بلاصي ولا قال بلاصي اللي تكوزيت خاطر اللي تكوزيت كنيفو ينسى ليزالاسيون وما غندا نشوف بيان سور ودو كان وديك الشمال راه مبحري اردينا العبد غاسي لو سي اشقاقنا قال يعني مبحري ما تبرق سي نورمال خاطر لان العبد اللي يشوف لينا دونك ولا قال بحري نصمنا ديك الشمال دي دايما نشوفوني الى قضيه الكوزيت القانون ينادي على الكوزيت اللي خاطر الكوزيت ونقدر هذه الكوزيت دائما تفتح وتسعى ليزايراسيون تسعى المكنيك اللي تاع ديالك وبحريه
الوغ لي زايراسيون اللي كنا سوما لازم نعرفوا كونترول لي الانستالاسيون ديما نساو لي زايراسيون ماشي بيان خاطر هنا بدا غادي يشمو بحال ناس ديكل يثينو فلا ما الا كانوا مسخينان بحال يمسخن يسعى المونوكسيد دو كربون كاين على فلو دو غاز غادي يفاو ثمانية وفلا بحال هذيك الشمسيه غادي يفاو الجهه وفلا تيداكني محتم وإلا قال لي ولا سام زوالو ما تخدم ومن بعد تيركي هذه يقول ذا سميضه تيركي زرع من ساعدنا هكا الشتاء ولا نمشي ذا سميضه رونا الحمد لله نسحبو ولكن نسحبو سوس حبيبات كيما نتقول هذا ما سميض اخر هذيك شمشوط الهواء زديكان ولا انا نكاموفلي كلشي انا رجل كلش القلب الظالم غادي يوقع في الهواء. يعني لا يمكن كلا ننظروا زرا هذا شو مرة لأنه تمنى مزيان كريم نساء ناس تسير ما تيجي كحرا ذاكيا لازم نعرفهم ديم ويدو كان عشان أتستسين فين يدي شربان فين يوالنا فين يسعنا يا با بروبليم أين إنسان وتدي الفك تدي اليوم هذا سيميرتي نوعين كطريقة ريس سيني فغان أما عند لي زايراسيون اللي عندها تخدم دابا في الماتيريال اللي في كيزان أنا شو الشوفبان أنا في كوزينين اللي قاعدة نستالي أنا عندها قاعدة نسكشم كازا كي بدو إلا فيني ساعة نستخدم سيتفيك كاين في هاد الهضرة فيني في ديس إيها إن شاء الله حتى جالس فيه ماكوي يعني في هاد الهضرة في المونوكسيد دو كربون هنا الكازاكي ديالنا يتصوروا هنا دونك فاماس دو مونوكسيد دو كربون هذا السفن كاين كيشطوح ديون الغاز يسعى على الريحة مش كان ويا بيان دونك يسعى على الريحة يسعى على الصفة وزمرة نتويا يسعى على كل ناشو ديون الغاز ديالنا كيف وفتحوا الصورة كيبقى سنا غا كيبور ماشي كنا صفاقو داير فين يسقارن الغاز ينقل ميثينوسيو الصفاق ضرر دونك شو باين في فغير هذا ريبون تاع كاين ثيفا مستقسيين ذا شو نضرك ساعة نا شو ما يخدم يبنادم باش تيسيوغ عندها رايمد نا عندها غادي يخدم يبنادم كيا اسقسي ويسين ذا شو كيا كنخدم باش تنيفيتي باش كاين مسكو فوراره ويسياتا ما ضرات تخسر الا بعد الشهر الا ويك خنقلنا على وكفه لكن الجازه كيا ذا شو كيا كنخدم لي جيست سيل دونك كي تندير المونوكسيد دو كربون كاين على الغاز اللي يضرن ديون الغاز يسعى على الريحه ويسعى على الصفه يوعر باش تنفق ديون الغاز يحمي نقص هذه يطلع قدام لي زواغا من بنادم دونك يسعى يميزانينس يميزان الاكسجين كاين ينسرحي براسك عاديين دونك اش تخدمي بنادم كيما تيسرحي كي يتطفى من ذاك الاكسجين اللي بوموينس اوليو انسرح الاكسجين الغاز كاين يعمي الاورغانيزم لنا غيعمي دونك يتسطع ديون الغاز ديالنا كيف يتسطع كثر الاكسجين كثر 200 300 باردين يحمي الاورغانيزم لنا يحمي جسم بنادم نعلم من بنادم كثر الاكسجين دونك سي بور سا نسكو فو رابيدمون يعني كيف الغاز كيمشي كاري الهواء كي يمشيو مكاكيا ما إلا البورسونتاج ينسخص دا مشطوح ميم 0.1% ينترسبيري يزمر علينا ساعة ما 0.1 ماذا قلنا إلا 1% الأتموسفير عندها نسرحي الهواء ينسرحي كيزمر علينا يا 4 ساعة بمعنى 15 دقائق وماذا قلنا يديباسي 10% الهواء ينترسبيري دونك ديونا غنا اكزمانا يون الكاز اكزمانا غنا ايميدياتمون ايمير سور بلاص يزماني نعرفنا في خسارنا كي جينيرالمون ضروري تدي الشتوى ضروري تد مالوريزمون كخامن دونك اكن الزمان الداويه اتنا يونا تخمطر يون بنادم زنا 4 الشهر اتخمطر يتواشوت كونفيان 5 6 ساعات بدل ما
يبدا التصليع يبان. دونك دي حاجه يتصورون ضروري جينيرالمون كامل عندها كلشي فيرميا ويش لايراسيون نا ضروري ديون الغاز يتفا دي لي زاباري ما يشوف اسمي دي كوزيني ما يحوس المازوت ناس الغاز كي ناتوريل ديك شمثورا نا في كوزيني نيانزي يحوس صغار دونك ويديك يحويجو برودوي داك الغازاكيا يتضرون الغازاكيا يتضرون من فرا يتضرون مشطور دونك شو حنا نخدم باش نيفيتي الغازاكيا وغنقرا نعرفو نسكو فورارا اين نسعى كي ديال دي كونسيكون دي مشطح كويس بوندون توت لانيير اما تنستالي اشوف باب نا فورنو الغاز نا ثميه تاكوز يغس حمايه يا قدام الماتيريال يونعل يسعى لا غارونتي الماتيريال لان ها خاصك تزد ما كيشطح ديري ما معليش داوي من بون كاليتي صايرني بوندون لاني او موي بواس دوك سواس وقبيل الشتوى مي قرب داو الشتوى داو ما يفعل يخدم يكتري بارنك ينك شويه ديال ان بلومبير نا كيلكان بروفيسيونيل يكسن يخدمات هذه فيريفي مع لانستالاسيون الغاز هاتي فيريفي مستعار لا فويت ماذا قلت لا لاباري يستخدم فارز نا صافا با فيق الحوايج نيطواي الحوايج هاتي فيريفيا هذه فيريفي مع لي شي بواسون سكواس خاص تخلصهم ماشي حاجه دونك وقبيل الشتوى باش كنيا ملي تكشم الشتوى هاتي الماتيريال نولنا الغاز نول هذه حاجه في السوري مدنيا وندي تساوى طاقه وساعه هذه فيريفي مرة يتيوث نني سوفون الغاز هذه فيريفي مرة في ماشينين مع دافورنو الغاز مع تاكوزيت غاس حمايه ما غاش في بال فيريفي وميم طون كي دينا مسيو مهلول هذه فيريفي توجور لانستالاسيون كي نستخدم ما بين مزوار وصونا الغاز اتقيمه كي وتشوفوا ما يتيوث زياده كي نتبرونشي من دنيا في سنين او موان افريك دي لا جورنيا الصباح خاص داس من خاص ولكن دي حاجه طابيتو تستنى من كلاس هاد السكشامن الهواء زدينا روحان هاديك الشم الاكسجين تفتح في بورات ويقال لك ندير عاود الهواء خاص او موان 10 دقائق خاص داس من خاص د الشتوى واش عليه الاكسجين سيجارات يعني هاديك الشم الاكسجين من برا الحاجه اللي ديالنا يا نتحدى عندك ني مرة يسوي لي ديبوشنيا انا غندخل من هناك في كارير جيني مش طاح يسوفوا عن الغاز دونك ياخذ تنتبوشيه ماشي عمالك لا نعاود لا بينتور نعاود لي طرافون اسينا ضاين كوارتي قلت له حوايج راه تغير كنا نخدم نكون نفدو نغمس بلاستيك باش تسكشم تاع البارو تسكشم تاع ما باعوشن اباري ستوث ديما داو الشتوى وستنتي ساره اين كنت تنوم واخده مثل لايراسيون اما بنبدا ما الشتوى غتتعاود الهواء دخان خاطر مين بنبدو نسبوي نهضر كيما كنسحمو مين بنبدو يعني تدويش دونك لا ريسك كي لا على الدور تاعنا ماشي الشتوى كان لا لا ريسك كي نتسد بوكو بليس الشتوى دونك يا قات البوشيا يعني كيف ما زرت كتوي تيسيست فلاسات ناتشورت ضربا نعرض منعرض لا بينتورا كديفون تبوشي استني طويت الدم وتسير الصابون الومان والطرب يساير تكسر يساير الطرب دونك اين اللان في ذاك نيكوخان زياده ما كاين اخر دونك يكتب بلا حتى هو الدار فين هي نورمالمون في بيان السحبي بلدي يعني كي لا توجوري ما السحبي برد في كودرت بنادم لكن عزيز كفاوي بنادم يا عزيز يجي بيس دونك اما السحبي برد في شويه ديال السحبي برد كاع مشات تصنع لا كونسوماسيون الغاز مشات تصنع لا كونسوماسيون الغاز ما ينقص لا كونسوماسيون الغاز تستخدم ما نقص ناقص تستخدم التكنيك واتا ادي ناقص لا فاكتور وتخلي ساره ما نقص في اللاس دونك انه غا كان هاد دي حوايج قلنا يزيك نمشي سبويت فيها وين نزيك ما نمشي خدمت ماشي غير ندير بغ الغاز ديال في الكونسومي كان زياده نتخمي مارا دونك يا كنخمم مشطوح يمارس سبويت ماذا بكم فيها وين مارس سبويت امزيك مارس سبويا ماذا قلنا تخدمو فكسرت فغمط لينا تصنع مليح لا كونسوماسيون الغاز بمعنى سي ما كاينين كيتسبوينا كاينين اثنا نحبس بس يحاموا النار داخل
دونك التحويج لا تسخن بطاس الكاز كنا ديف كطاس الحامو يحاموني ميتياري ما ثابا مو مكيان يمعنى سيتانا دي بويه ثوم و ميم طون صنع صدا طاس لا كونسوماسيون على الكاز يلا دير شيء اما سبوي ثاني يستخدم لا كوكوت نيا تزورات او كاسول لا كوكوت لا خير تكون غاسيد لا كونسوماسيون على الكاز تبقى مزيان 60% وين نستخدم اي غادي فينا تحبس طاس الحموم على الداخل خاف كاسروت دونك يحموني في طول حاله كاين كدون لفيد ثاني على نورس ديالنا كيف كنتزارم تا فورنو يجي سبوي تدو تبدا 4 اللي كيزاني ساعه 4 5 يمكن عندها غير سبوي مخلف لي ديمونسيون يلو مشطوح يلو مفران دونك ماذا بكم ما تخمم تاعي حسن كاسروت اللي تخمم باغ اكزومبل فكاسروت مشطوح تسال بيحمو في الكازنا مشطوح ملي ثاني كنتزوار مي مشطوح ما تخدم باغ اكزومبل تبع ست فرحات وزايد صاروا عندها مقار باش كني تلقى دار الغاز نيا يحملوا تلقى دار استقر هاد الصناصر لا كونسوماسيون ديال الغاز يعني كيف يعني ما دوش ديالنا يعني ملي ما ندوش ولا ثاني حمون فينا امان بيان سور هو كمان يحمل دونك احنا نستخدم لبت في الماتيريال لا خاصها تغيب الماتيريال داري بس تسخن شحال لان اللي دوشاتني في مشطح تسخن داخل في نوايا تسخن فرحات باش تصناص لا كونسوماسيون بومال لا كونسوماسيون الغاز اللي ديالنا كيستخدم لي ميلونجور قولون بيان غادي خدمه خير ميلونجور باش يبان امان النير ملي حملنا كنيا يبان ميلونجين بيان افون دونك كيستخدم كيشطح الحموم كنيا يقوى ثكان وميم طون ما رانيش يا ربي راه كنا نسير دنا شو اخر نسحبي برا فما نسحبي برا في الغاز دونك اذا ماني حمل هاد السميره نتاع خير في باسات نستخدم حتى ما نصمغن وتسنسن تاع ربي ولا تجم كان كاين شايه تدويش كان كاين راه تسير ديال شتي سنه اش تلقى كي صناصر لا كونسوماسيون ديال الغاز يتصوبوا ديال لا فاكتور بيان سور الغاز ثاني انا نوص توجور ثلاثي ديال حوايج هاد يقاس تننا اشنو اللي عليه كي يقاس نسحبي فار اما ردنا وين ما يبغى خدمنا ريبلاسي ولا طاري فجدت عندنا الغاز جديد نا فورنو جديد نا شو يقا افون ديفا افون مي فوق الانستالاسيون نسس ندون ديال السيرتيفيكا كونفورميتي هي السيرتيفيكا عندها يستني بليا لاباراي بيان يحب بيان يبلاصي في ساعه الدونج اساس كبعد شهر ما تقدر خسرنا شو ميم وين نيجليجي اللي كيخمن حاجه نديرينا شو الزمره اتفبرا الانسان يخسر راهو فايقني يعني كيف توجور في اكوس حبيبي بيان لا كونسوماسيون نتاع الغاز اتنستخدم كان اكني وثا انت ريسبكتي المود دومبلوا لي زاباري كيما ديدو باغ اكزومبل ماشي في الغاز نا في فورنونا اديدو بليا يقال توسخدم برا يوخان توسخدم برا امي قال يخدم باربيكيو نا كذا باغ اكزومبل لي جروب الكتروجين لي جروب اللي تخدم التريسيتي خاطر ويد كيحون سي مازوت شوفوا ندير الغاز دونك اذا كنت واخده من برا من الباتيمون برا يوخان نورمالمون ماشي لي حوايج نستخدم يوخان اللي يعني كيف لي كومبينغ الكيزان يعني مش طاح نزيد واذا كنيا ستريكتومون انتردينا في نستخدم هذيك خامل تاوي نتندنا برا عندها لا غيراسيون نستخدم نتندني ما رحنا لا روندوني ما عرفنا برا ولي زاباراي نستخدم كورت دوري عندي حاجه نستخدم مونطاني ماشي اما لي شوفاج اللي كنستخدم كيزيك نكون نستبوتي في الغاز هذيك هي ولا تيشعل في الصباح انا ما تمديت نتو يتواخذ ما راهي الصباح انا ما تمديت يتواخذ ما يشعل الساعه سنات لكن هذه الديسكان طاقه نيا تصمومين وتسنصر يمخلف في الكوزينه كاين ديال الفوره تا كوزين تتواخذ ما يعجبش عايز الصباح على المدرسه كان الصباح بار كونطر لي شوفاج اللي نستخدم كاين السويره كتقيم في تصاص بزاف وتواخذ من هنا الصباح على المدرسه كان الصباح تواخذ من هنا تواشعي نفس الساعه دونك كاين لي حوايج جا خاص تستخدم ثاني انا نورس اما تستخدموا لاباراي
يوسحمو انت تتواخد مي مسكوين امي كيزاني بالك امي تستخدم كاين واذا تواخد مي مسكوين نكوني انا اللي قلت نشاعي تخام في صالون افي شاعي سير شوف لنا معايا في افاجينا اي حاجه باش يدي شوفوا يحمو وين دارنا كيف يتواخد مي مسكوين فوالا وكون ديالنا كيف تاكوزي ديالي نسحمل سوا خدامه نسحمو ورص وسوا خدامه راه انسب ولا سنه في لستا مارميت انا في لستا كاسور تويشكينا وكيا في الدونجي فوالا كورا في كاع الحوايج هاك انا نحب انا وسحبي دار باش نتصور راه نضرب تخساري ايمي خاص نخمم شويه كاع دي فوا هاتي لا فويت دي فوا غادي تشوف بنادم دي فوا هاتي دي فوا ضروري تخساري ما غايب السلام مقصود يتصاور ناس يخمم وين كورا مالا قلنا في الدارات اي بعضها كيجي سكوفي في كازاكيا دونك النادي كازاكيا تنتفاقرا نمشي نزمر هي انا عقيت بنادم يمارا يكوفر في الكازاكيا تسمى مونوكسيد الكربون دونك بنادم كي غتناقي اثنا في دوره سواء دوره اثنا يسعى يقرحو قرويس هذه كتمويس ماشي مزيك هذه كتمويس ديال بنادم ناف يدوخ سواء مثلا في صرا كاريمون يغينا يفدوا على اليسار يتميلوي يتمعوكو نغا في كاريمون يتسرد دونك بنادم مني انشيك ثورس بلي سورتو مالا قلا بالو فاتي بمضيقه ندافع ما كلش يشعي غاز نايلا واش سبوي انشيك بلي يعرف ليا الغاز نيا ينقل يفيسكو فرن دونك اشوف يا خنخدم اما عندنا في بنادم كاين ما تنعقي مرايكش واي بعض خامتني نعرف كوزيتنا وصالون دايله عزاكيا حاجه تنزوارو تاريخ خدم هذه اللي مرات وقال هذه اللي في بورا كاين ديكشن الهواء زديا وميم طون هذه حدث بلا خاطر ميم يزمر يا عزدني مثلا فما في كتيم ديالنا لو فما تواشو ناسيني عيبنا كفر بنادم من ريش من كان ندي صوبي يزمر ميم من سوا ديالو غادي كتيم ورسن داين يزران داين يزران الدنيا دونك هذه تحدد في مانيس لا بروميير شوز اللي خدم هذيك الشيء ما دايره بطوي خانت كورا اكيد دينا مس مهلول انت بدي غتشعير بريكي انا غتشعير تريسيتي انا كويس عندي بنسل اما لا طورش بورطابل انت بدا تسوي الداخليني خاطر وكي تخدم لي زيد تنسل زمان بعد الشهر يطرقك وخا دونك ميكش بنادم اللي في بوار الطويقان يعرف نيو فاكني صراي تميلوي افيدي سوفا غمرقني افيدي سوفا غمرق عندنا عند الدار تخسر فيا ما الا ومش يزمان هذيك السنس شاينت الغاز نينا الحاجه اللي يزمان هذيك السنس كانوا يخدمها البونجيان هذيك السنس لاباراي اللي يدخل من الغاز ديال خاص سينو بلوز امبورطون هذه في بوارت وقال ودي سوفا يعرفني كنا يختار واحد يسالي دي سوفا برا ماري وخامنيا ماشي ما يسوفا دي خامتنيا يمعنى سو دي فيها الغاز صاصان دونك دي سوفا ما الا ومش اكبر وخام عندنا الهواء مصديا افي صغير ما في سند رواي بعض المكان كنا ديال ريسبيري ودي سيوي ديريكتومون لي بومبيان هذه سيوي لي بومبيان نغي واي بعض ما يقولوا لنا الطافيس نغا دياوين لا بومبيونس نعم شافاوي لوبيطال نغا ندير قرب يحال ثم ماذا قلنا كاين شويه كيفني دي مسدورات يعني ناس خسراني كيضرب تدخل فيه دونك ميم سيان الا الفيكول ساين عادي لكن انا والله لوبيطال مزوار وكذا قارب نكون يعني لوبيطال يعطوين ما ويش نص ساعه دونك شبيه ضربه باس وكي فرمي يسول فيه كبار فوالا دونك داير فيها الانتيري لا سونسيبيليزاسيون كاين بغينا كيف نخدم هاد نسمحتي كان يعيب هاد سمحتي افوايا باريتو ماشي اللي حاجه نزمرات تدنفك تدنفك كيكفوس عارف فوسان تسحبي بارا في عيبه ملي حاجه تدنفك تقيم كيما قريبه سيدي ريفلكس اساس كاوين يتون دي محتوايا اللي حوايج خاص ودو وتفكر ترى في خسارينا كاع وصل راسك خسارينا كاع دونك يعرف بيان كيف ماذا قلنا وكي نهضر في الكام زوارو يعرف دار انا في كيكيا ويغير القاعه دونك حنا في سله غايده نهضر غدي سليتوني صراحه كان وين يسهيز نطفى فوسي نشوف راه يعرف دار انا في غير كاريمون خاطر دي فوا تصور ماذا الكوما دي فوا بعد الشهر الموت حنا في غيين
الكومان قلنا دونك كيف نفتح كيبورا نفتح طويقان نسنسى فورنوني انا حاجه ندي سوفا على الغاز ونسيا غادي نسوفا يا الدنيا دي نرفد تيدي نسوفا كاريمون الفاغا ما عندنا الفاغا حاجه تنزور تنخدم نفيريفي يا الدنيا مي تريسبيري مي تسوفو د النفس يسهي دونك يعرف لي تريسبيري سوا تقرض مزويك ساق موشيس دونك كدي سوفو النفس ناد دمضا بورطابل تورا يسهي يمري نا بورطابل ما فقارفتا كي ساق موشيس ادي فغ ما يتريسبيري ويبا تفاد فوالا تفاد النفس اللي تلاقيا دونك اتزاد مزيد يتريسبيري لا خاطي نا تزاد بوضي سيتايا يتصبو دونك يعرف بناتان خاص انكونسيون يروح يستير الكوما مي يتريسبيري الحاجه هي كومون دونك نكوني باش نشكاري كان توجور يتريسبيري فينا لا بوزيسيون فارت نفسر ساتنا في جي في سميس افنقيض ونتجاري كنا عفوا بو هنا في ليس ليو لا بوزيسيون من قابا بي ال اس تشكي غادا نتفاي بعض انا قلت دنسي كان دي حاجه يسهيين لو بلوز امبورطون اي لا بي ال اس كنا يعرف يتريسبيري ماكينيا إما تقيض كي كان في ليس دونك أستاذ كي يشطو حقارويس أدليبيرا لا ريسبيراسيون يعني سيكنو صغيرة اللي يحبس لا ريسبيراسيون خاطر ما يحبس ويتريسبيري اوتوماتيكمون اللي يحبسو ويسيو الكثرة دونك هادي فبدا ديون الجست يزمر دي سوفيان او موا اسنج لا ريسبيراسيون انا ما بغند لي بومبينا وإذا في ترونسفيري à l'hôpital دونك كتعرض في ليس واستفتح ذاك المشيس ديو تسهي ديو لا بوزيسيون تاع نخدم شكاكاو في الدنيا عليا مي خاصو في لا تكنيك واش في دارا المهم اختار في يديس واستفتح ذاك المشيس ما الا مازال ساعه غير ناغير ناغيلا واش نبو ماني كنا المشيس اثني دير كاع كيما تجينينا في لا ريسبيراسيون اتكوفر الزوار ناغي لا نزال خاص تبوطنا وتسيويا et les pompiers. Les pompiers, numéro les pompiers, 14 donc. سيجارات ويا تليفون كي يعجبك السويره تاع الدير واحد ضربه مي الصاويه اسنتنا بلي هذا بنادم كيوفر شو كتاب بلي لي جازيتي تكفر الضرب اسنتنا وندفنا كيما داو سور بلاص ان شاء الله تقدر تروح بنادم ماذا قلنا التروازيام كا إما استخدم إما دات سفارة كي بنادم يكفر كي يروح ديال الكوما سفارتي تدي غير سفير تريسبيريانا كونسلتي سبارة وسمح صدار كي ديال الداروي غير دي قابل باللي يعني ذاكيا مازال يتريسبيري دونك بنادم يزمر لا ريكارد ديالك يخدم لا ريكارد ديالك ماشي دي جيست انا نحفظ كيباس كان كي اون جينيرال مش كي كنستعمل لا ريكارد ديالك دونك بنادم ديريكت حاجه خمسه دوات تسوي كوفي لي بومبي كايني خطا تزوال كوفي لي بومبي راه سنتينا دنوتني راه كيما تيجي دينا فهمتيني الا واش تخمض نعرفو مي الصاويه تفرض بلي مثلا ميساج ني عدة الصاويه اللي دارو انا ثاوي دونك وين الا نتنسس اش نخدم الماساج كاردياك مي افاس نخدم الماساج كاردياك يا كنحسب بلي اسكو بصح لا ريكارد ديالك مشات تعقيد يسهي بنادم النيا ما تقال راسك كامل في الكوموشيس غازالي ساس تقالونا في الكوموشيس ابريد ما رجلا يعرف مازال يتريسبيري بيتوسو دونك اتفقد بلي مازال يتريسبيري ما يعرف دايس لوكسيجين نيس تقال لك الكوموشيس يعرف نورمال دونك يعرف النيا وتيديرونجي انا صافي دير يعرف النيا يخدم انا ريكارد ديالك المساج كاردياك يعني كيف عندنا هي لا تكنيك ديالها هذه اللي هو لا تكنيك توين مسكن الطباء انا غير لوبيطالنا مليون الجست يسري مليح تحفظهم ويسري مليح ديون الجست زمانه دي سوفيان الدونيس اللي عرفني كنا هي كيفاش ننول وديون الجست يشبه ضربي حاجه كي تياوين je parle beaucoup plus comme ça quand les jeunes qui هي سنه لا تكنيك كيا فهمتو في زمر فربايا الصودا كاين الا كان زمر بلي بروبليم من دوني زمر بلي هموم من دوني شبه ضربي الجستيه اما فيا فهمتو ليستين ليستا ماتيرنيل لس حبيبه في الميس
افميس نعرف واش ولتيس دونك ماذا قال ديون الجيست لا يتحدد انا في واش وين نقول تزرع بلي ما تحفظهم تو رابيدمون تخدم فتي زيدي نتاع ما يوي بعضك ما فيه تعرف كيف فاش نقول تخمم دونك كيش كيما نبدا النوايا كي كذا المساج كاردياك وجد دي حوايج دي جيست فين زعما نحفظ هاد الصوبين المداد فوالا تروح بنادم كيما تروح كيسكو كغاينا في اللاس ماذا قلنا ذا يفعل شتيني اون بيرسون يشوفني حوايج كذيك بدا قيمه الصحمايه بنا ذا يفعل خاص ديك ورده انا كي غادي تسمح تيسنا كان هذه يوغيرو دقيقه طرف الغاز نعرفو هذه يحس باللي بغا ديالك تسمعوا كورونا قاعد يقراوسنا اش يخدم كيف هذه لي طويقان سبوره والدفاع بيتخمتني عرفها الهواء ود توجور غنسيوي لي بومبيي نغيوي بعض غيوريونتي نغيوي الطبيب خاطر لو عينات المونوكسيد الكربونية ماشي خسارة ماشي غير كان صون با ديري مي انا صراحة خاطر سا ديبون شحال السوايع كيما زاد الغاز اللي مستراحايا سا ديبون يعني كيف شحال لا كونتيتي الغاز اللي قاعد المخيو البومونو الجسم بنادم يمي ديون الغاز يتاتاكي بوكو بلوس يموخ كنتبو يوغينيا يكتسنطرين طاسيسن دونك ميم سيان يعرف دنيا انا في بلازار الكوما يجازني في الدور دونك ما ديفاك بلاني خاصك نيا في دور مية زي ميكسيسك الصراعمية يا قادر ياخذ لي كونسلتيان ارتفي دين اين دارنا لوبيتال انا تقريبا اني خدمه باش كناني كان كلا باش نتفهم ماشي ساكودا تسكدا يا عباد مي باش نزرد شويه لان شويه كنخدم شويه بلان فلانه طريقه نبدا نسيسي لا لوبيتال باغ اكزومبل نا لوبيتال فيزيوزيون ونسعى لي تكنيك نا ونسعى لي زاباراي اكس واخده من كنا نصوبيا بنادم مشكي كنا نطرميا الاكسجين ونسعى لي زاباراي نصح اكس واخده مني ما يشتكي خاطر كي الدنيا هكا اما دون خسارتك كي ضروري تزمري واش ولت لا يزمر تدور باغ اكزومبل دي لا كلاس لاننا نبدا ضرنا مي با في التيمي ديال لي زورجونس بوينا لا كلاس كومبليت قرب ديتين لعيبه ديك ودال يصراعي فين الكاز دونك ديتين لعيبه ديك تمام دينا لي زورجونس نسعى يا ربي مثلا كاع 4 5 لي سورس الاكسجين تيوثني الاكسجين نسعى والاكسجين نيا سامبل ماشي الاكسجين في زمانه ديسوفا رابيدمون الغاز ديال يطورون دونك ونسعى لي موين سامبل بيشتكي ضراي الخارج ساعه سي دي شومبر سي دي كيسون قامه سي دي كيسون ساعونا المثيه فين 40 كوارسين افتيكيب والاكسجين نيا يسعى دوزاج الفرحان ويعيد الدنيا غير يشنا على خير قيم يساعد مسنه نسوايا على خيرني باش كنا نبداو نتريكوبيرا نبداو نشوفو عند الغاز يعني سرحنا كي دونك ماذا قلنا سنا سوايع يوطا واحد في البلاصيات اكثر جور سنا سوايع وامن داخل يموت باش نزال كان الدواء بو يشتكي ولا سحبيبه يقانا نسوي شطح لا كونسيونس انسحبي فيه في خامنا في وشويننا ونتسالي من دادنا يعني خصي دير ريفلكس انا ردهننا الا بون وقينا حاجه زياده دونك ذي مسدوره لين لاكويت بروفيتي ثاني الاكسجين سي غراتوي بروفيتي الاكسجين شممتي هوا صدقنا لي خامن اما غير ريحه اما الغازي كيفاش تيبدل في خسارين ان شاء الله اشوف هاد السيتير ديالنا كيف لا فام اونسينت دونك كيما درنا نهار لا فام اونسينت لا تسنطر وحين ديكس يا كنزار بلي اكيرو ديال واعو نطوفني اكس تنطراين كثر كماس داكيرو دنيا اكس راحين طاس الغازيكيا خاطر دارنيس حمينا طاس الغازيكيا كثر قلت في حمي اذا مات بلاد المقام دونك تنطوف اونسينت ماذا قلنا نفد كي باغ اكزومبل بونغيق عندها ما يساعد الغازيكيا نفد بلي نفضل نطوف اونسينت ديالنا اني واحد نشوفها غير مزوارو ما كنشوفها نفد 15 16 لعبه قدامني هاد نشوفها لا فام اونسينت حتى مزوارو تينا ديفا حتى مزواروث سين غارس ديك وردان ذي مغاره يمين ويديا يكتنطرين كثار بالعبد عاد دونك
ان شاء الله تخسر انا كاع نصور نفس الخام من الوين ان شاء الله اسبور في تيمي كازاكي ماشي لا صغير ندوك الصغير جوست لي حوايج جا خاصني سي با طورطا وين كان تيسينن فين كيصير صراكي كان تياوني صافا ديال كازن خاص ما خمسه كندير لهم مالي كان مسيو مهلول مارنين تاعنا غير كازن وقفي تياوي كيميا لا انستالاسيون الصايب ما ديروا فينا انستاليني كاز دار كازاد اذا مزوارو غادي قافيين دار كازاد الدنيا داس هذه سحبيبان تما هذه زال انستالاسيون هذه زال اسكي خدمي لي نور هذه زال بلوسي جالي فويت هذه زاباراي سو تير زال ملتيبلاسيون ماشو دونك كي دار كاز يساعدون امبورطون شويه بيان مي خاصك كان تنطوتيك تزين توجور بخام مني توجور يجمعوا توجور برا كيخدمنا يعني عربي تنطوتيك لنا باس بخام دونك تنطوتي اي بور دونجي بيان دي غواردانيس تا انا في كالكازن دونك ان شاء الله سارم ديون وسفاره الصرا مديه نوان ديون بنات وين عندي جماعه واشوت الحمو اما الحمو الهواء ما الحمو خويا ونا هذا الدوكي نوعي مزيك الدوكي تواشوت ان شاء الله ردي وين ربح ما تدار كما غيخمن مره كوي ورمدك ان شاء الله إلا واش زي تفهم ان شاء الله إلا واش يتستفادين دلوقتي فيني بغاني استقسيين تبوزي داك لي كيسيون دونك هي طالعه استقسيين فوالا دونك استقسيين يوث كيف فيني ساعه استقسيين في تبوزي